السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا بتوع المستعمل زي ما وعدتكم الفيديو اللي فات. النهارده هنعيش خطوات تجديد السيارة خطوة بخطوة من الألف للياء، وهناخدها وهنعيشها مع بعض من ميكانيكي لسمكري لبوهياجي لبتاع عفشة لبتاع مفاتيح، لحاجات كتيرة قوي كده في قلب بعض. هنعمل كل الشغل دوت وبأقل الأسعار الممكنة. فلو انت تاجر سيارات او صنايعي محترف وبتتفرج عليا النهارده، يا ريت تقول لي في كومنت الشغل اللي اتعمل النهارده دوت نال رضاك، سواء صنايعي شغل مبلغ مدفوع. رايك يهمني كتاجر سيارات مستعمله او صنايعي محترف. يا ريت تسيبوا لي في كومنت النهارده. ولو انت لسه مبتدئ وما تعرفش اي حاجه عن العربيات المستعمله او تجديدها، يبقى ما تفوتش من الفيديو ده ولا ثانيه واحده. هعرفك اسرار المهنه وهعرفك ازاي تجدد عربيتك شكلا وموضوعا وباقل الاسعار. مستني ايه؟ كوبايه شاي تقيله ولايك وسبسكرايب وتابعونا بعد الفاصل واحنا بتوع المستعمل. خلينا نلقي نظرة سريعة على هذه السيارة الحزينة قبل ما تدخل على عنبر الكحة، ومن عنبر الكحة للكوافير، ومن الكوافير إلى حمام العروسة. أنا عارف إن الطبيعي عندنا إن حمام العروسة الأول وبعدين الكوافير، ولكن الأمر بيختلف في تجديد السيارات المستعملة، وخلينا نعلق مع بعض بشكل عشوائي. نشوف دلوقتي في الرسومات التوضيحية الحتة اللي في الباب دي هتتعمل، والحتة الصغيرة اللي في العتب، ونبص بص كده اهوت على الجنب. هنقول الحتة اللي في الدايرة الرفرف ورا دي كمان هتتعمل، وكمان الفانوس الخلفي دوت انا هركب له وش او هصب له وش، مش هجيب فانوس جديد ولا حاجه علشان نوفر شويه فلوس. وكمان الاكسدام الخلفي ده طبيعي لازم يترش كله على بعضه، وكمان الفانوس ده طبيعي برضو هتغير له وش، يعني برضو زي اخوه بالظبط، مش هنعمل حاجه جديده. الجنب دوت مفيهوش غير شويه سمكره خفيفه، ممكن ما نقولش يعني هنعمل فيه حاجه قوي غير ما نعدي كده اهوت نشوف شويه الخرابيش دولت هنلمهم بطريقه جميله جدا، وهنعرفكم ازاي. والاستيكرات دي هتشال طبعا. كل العربيه كل هذا الهزل سوف يتحول الى حاجه جميله. افتكر شكل الفانوس ده كويس، لان هيتعمل فيه شويه شغل كده، هيتنضف برضو مش هيتغير، وكذلك اخوه. وبرضو الحته اللي في الكبوت ديت هتدق على البارد، وهنداري الخرابيش اللي فيها ديت بعد ما تدق. وبرضو هتعرف ازاي بنعملها من غير ما نرش اجزاء كبيره من العربيه. نظرة على صالون العربية، والصالون جديد الصراحة مش هيحتاج مننا نظافة كتير، بس هو هيتغسل شوية نظافة خفيفة زي ما انت شفتوا في البيبان. الطارة بتاعة العربية دي ما شاء الله جديدة بتشوك، يعني جديدة لانج، هتحتاج مننا شوية نظافة. الكاميرا مش موضحة قوي. واكيد طبعا حزام الامان دوت هيرجع لحالته الطبيعية، لانه تحس ان هو مشوه خالص. السقف دوت اللي متعرفلوش بقى كان مدلوق عليه دم ولا قهوة، بقعة غريبة فوق، وكان وحش قوي. بس عايز اقول لك خد بالك منه كويس، لان هنرجعه زيرو في الغسيل، هنخليه اكنه جديد لانج. اكيد طبعا الكسوة بالقذارة اللي عليها دي هتتشال وهنرميها خالص عشان العربية تنور من جوه وتبقى زي العسل. وافتكر منظر الصالون قبل وبعد في الفيديو. المرحلة الأولى هتروح للميكانيكي هو عم محمد الكاسب عشان يعمل لك سيرفيس كامل على العربية. هنصور دلوقتي مع عم محمد وهنشوف هنعمل ايه في العربية عشان المشي بتاعها والمكنة بتاعتها تتظبط زي الأول. تابع معايا الفيديو. هنعمل ايه يا عم محمد في العربية دي؟ هنحل الكارتيرة. ايوه هنحل الكارتيرة. أيوة. ونغير الفلتر الداخلي ونغير طقم الزيت. هو ده يا جدعان فلتر الفتيس هو الفلتر بتاع العربية الأبيض. هو ده يا اسطى؟ ايوه يلا نركبه. مفيش مشكلة. نازل بلاك اهو. وزي ما انتم شايفين اعزائي المشاهدين الزيت نازل زي البلاك. هات ايدك كده يا اسطى. يا نهار اسود، الحمد لله اللي ما جربش حاجه. الحمد لله. هي دي يا جماعه ضريبه المهنه. الراجل نازل على ايده الزيت مولع. تعرف الزيت من ريحته. ايوه واخد بالك؟ بص الزيت ريحته محروق. ريحه الحرقه دي تعرف ان الزيت ده بايظ عايز يترمي. دي مفكنا القديم وبنركب الجديد. يا سيدي ودلوقتي عملية التقفيل الأخيرة بعد ما تم غسل الكارتيرة ديت من جوه بالبنزين كويس عشان يشيل كل الرواسب اللي كانت فيها. باختصار شديد جدا احنا هنا غيرنا زيت الفتيس وبعد كده زيت الموتور، والمفروض انك تغير بوجيهات وفلاتر وسيور وبس كده. اول حاجه هتعملها لما تتجه للصنايعي بتاعك او السمكري، الافضل تعمل زي ما انا بعمل كده اهوت. هتعلم على الحاجات اللي هو عايزه يعملها. قرب معايا لو سمحت، اتفضل. يعني مثلا ملحوظه زي هنا اهوت اهي، هنعلم عليها كده
هنا هوت الباب ده كده، والحته دي هتتعمل كده. هنرجع هنا للكبوت، في حته صغيره هنا اهو، مش عارف الكاميرا هتجيبها ولا لا. وهنا احنا بنعمل الحاجات دي ليه؟ علشان ما يرجعش يقول لك اصل انا نسيت حاجه، اصل انت ما شاورتليش عليها، اصل انت ما قلتليش. طبعا العتب دوت هيتعمل برده، هعلم له عليه اهوت. ونفس الكلام هنا اهوت، هياخد الحته اللي في الباب دي علمت له عليها، والحته اللي في داير الرفرف. وتقريبا العربيه ما فيهاش حاجه النهارده فقره صيانه خفيفه كده اهوت. وبعد كده ان شاء الله في المرات القادمه هنجيب عربيات هلكانه وطلع عين ابوها اكتر من كده. تابع بعد الفاصل معايا. بعد كده بنفك الفوانيس عشان نوديها لبتاع الفوانيس يصب لها وشاش جديده، علشان ظهر العربيه يبقى امور كده وزي العسل. وطبعا خلي الصنايعي هو اللي يفك لك كل حاجه بنفسه. واكيد طبعا هنفك الفوانيس اللي قدام كذلك عشان تتجهز وهتتلمع، وهنفك الفانوس اللي الناحيه التانية. وافتكر شكل الفانوس ده كويس عشان هيتغير عن الشكل اللي هو فيه ده خالص. وعايزك تقول لي رايك في الصنايعي اللي عمله. بداية اليوم التالت رحت ابص على شوية السمكرة اللي اتعملوا، لقيت الحتة اللي في الكبوت اتعملت، والتانية الصغيرة اللي احنا علمنا عليها قبل كده بالسهم برضو اتعملت. طبعا التصوير مش واضح لاني بصور تحت كوبري دائري وقرب اذان المغرب. الباب طبعا اتجلغ زي ما احنا شايفين واتجهز للدوكو. العتب كذلك اتشد. بعد كده هوت بيتجهز برضو عشان يتعمل الحتة الصغننة دي على قدها دوكو. السمكرة اللي في الجنب دوت اتعملت، يعني نقدر نقول كويس. اكيد طبعا في حاجات هقوله عليها طبعا يراجعها. احنا دلوقتي بس بنبص كده على العربية وصلنا فيها لغاية فين. قلنا طبعا ده هيترش خلاص. هنا في فسفوسة بسيطة كده هيعيد عليها، والجنب يعني مفيهوش شغل كتير. قلنا طبعا الخرابيش دي هنلمها بطريقة لذيذة اوي تتفرجوا عليها دلوقتي. بعد كده قلت اروح لبتاع الفايبر. هو تقريبا كان خلص الاكسدام ما عدا الحته الصغننه اللي انا معلم عليها تحت دي. تعالوا نشوف هيعمل ايه في الاكسدام وفي الحته الصغننه. الراجل باختصار هنا هوت بيقص ويركب، بيقص ويركب ويقيس لغايه لما يوصل للمقاس الحته اللي مقطوعه بالظبط. وبعد كده بيبتدي زي ما انتوا شفتوا يقص حته، وبعد كده بيعملها بيسخن. وبعد كده هوت دوت اللي هو زي سلك الشبابيك بتاعنا، بيسخن بيه وبعد كده بيلحم وبعد كده بينزل ميه. وهنا شفنا كده هو كده وصل لمرحله اللي هو وصل فصل القطعه اللي فوق والقطعه اللي تحت. زي ما انتوا شفتوا كده المقاس بيطلع شبه مظبوط. طبعا بتاع الدوكو بقى بيبقى شغلته ان هو بيداري الحاجات ديت، يعني اي ديفو تاني في العربيه هو بيداريها. بعد كده هو طبعا المرحله الاخيره زي ما احنا شايفين مش محتاجه تعليق، بيقص الحته الزياده. وهنا هو خلاص كان بيفنش، بس انا جالي تليفون. بس هنبص على الاكسدام بعد ما خلص مع بعض. وهو دوت اليوم تقريبا يا التالت يا الرابع بيتهيألي في تجديد العربيه. احنا جايبين دلوقتي جايبين الفايبر ايه، جايبين الاكسدام من عند بتاع الفايبر على الموتوسيكل بتاعي اهو. دي طبعا لقطة من 1000 لقطة بتحصل معانا. يعني موضوع تجديد العربية كده هوت ما بيتمش بالسرعة اللي انت بتشوفها دلوقتي. يلا واحدة سيلفي يا زمالة، اطلع يا زمالة في السيلفي. انت طالع ليه؟ الراجل اللي معايا الطيب ده اللي شغال في الورشة بيساعدنا، هو جايب الاكسدام. هنبص عليه دلوقتي مع بعض. نهاية اليوم الثالث انجزنا بعد السمكرة وعملنا الاكسدام وطلع مسطرة زي ما انت شايف. لو انت لسه بتتفرج على الفيديو ده لحد دلوقتي على يوتيوب او فيسبوك، ما تنساش تعمل لنا لايك وشير للفيديو، وما تنساش تقول لنا رأيك لما الفيديو يوصل للنهاية، لان فعلا الفيديو ده لغاية دلوقتي تعبني جدا. اشوفكم اليوم الخامس لان بكرة الحد والصناعية اجازة. ولا تنسى الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وتفعل الهاشتاج ده على صفحتك. اهم حاجه بقى لما تيجي تشطب العربيه لازم تبقى صبور. الصنايعي لازم ياخد وقته وعشان يطلع لك الشغل بشكل كويس. هي العربيه هناك اهي، هذه النبيتي هذه، وده كله فريق العمل اللي شغال في العربيه ما شاء الله. نسيت المره اللي فاتت هصور لكم الخبطه او التريحه اللي انتوا شايفينها في القنطره ديت. انا هصورها لكم بعد ما اتعملت، ودي قبل ما تتعمل. وهنا طبعا العربية بدأت تتجهز للدهان او لمرحلة الدوكو. الباب اللي كان فيه الخرابيش اتعمل والعتب اتعمل، والاكسدام الاستعاد اللي كان شغال فيه هنا هوت بيجهزه وبيلقط اي حاجة فيه زيادة.
هو تقريبا كان الشغل هو في الجنب التاني من الشغل او غير شويه الخرابيش اللي قلنا عليهم. ده شكل القنطره بعد ما اتعملت، وهنا طبعا في الفيديو التوضيح اللي فوق قبل ما تتعمل. وده دلوقتي شكل الاكسدام بعد ما اتجهز وخلاص على وشك ان هو يخش المرحله الاخيره، وان هو يتركب على وش العربيه ويترش، وممكن ترش لوحده. انا معرفش بقى هم هيعملوا فيه ايه. يا ريت لو عجبك الفيديو لغايه دلوقتي تعمل لنا لايك وسبسكرايب، وخلينا نشوف هنعمل ايه في اليوم اللي بعده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده بقى اليوم السادس. هتقول لي طب راح فين اليوم الخامس؟ هقول لك اليوم الخامس كان امبارح، وامبارح رحت اجيب الفوانيس من عند بتاع الفوانيس، وجيت اروح اركبهم عشان اوريكم شكلهم هيبقوا عامل ازاي. رحت لقيت العربيه كانت في الكابينه بتترش. احنا داخلين ازاي يا نهار اسود؟ لقيت العربيه في الكابينه بتترش، ودلوقتي احنا رايحين حاطين ايدينا على قلبنا طبعا، ونقول يا رب العربيه تطلع حلوه، وادعوا لنا كده. احنا داخلين على السمكري، وطبعا انا هضطر اقف الفيديو عشان ما اعش بالموتوسيكل، اننا داخلين في حته غريبه زي ما احنا شايفين. الحاج تامر شريكي معايا. يا نهار اسود على الطينه يا تامر يا تامر. تابعونا بعد الفاصل، واحنا بتوع المستعمل. ولو عجبك الفيديو لغايه دلوقتي ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه عشان يوصلك كل جديد. رحنا طبعا لقينا العربيه لسه ما اتجهزتش، فقلنا نعلمكم ازاي ترم الخرابيش زي الحاج تامر شريكي كده. يا سلام عليك يا فنان. وهو عمال برم الخرابيش كده، بص مزاجه رايق بالخاتم كده اللي هو في ايده دوت كده. هو تحس ان هو إيه الراجل اللي هو الكبير ما بيظهرش غير في اخر الفيلم، طول الفيلم بيفضل بالخاتم ده. المهم انت بتروح لبتاع الدوكو تخليه يدرب لك تمن دوكو نفس لون العربيه، وتكون رايح له بعربيه او غطا التانك. والحرفنه انك تعمل الخربوش من جوه، ما تطلعش بره الدهان. يعني من مطرح الحفره بتاعه الخربوش تفضل ماشي جواها كده لغايه الاخر من غير ما تطلع الدهان جوه، علشان تستر معاك زي الحاج تامر كده. يا سلام، بص مسك الدواير، مش هو طلع صحيح شويه بس جملها. طبعا انا لازم احط مناخيري في الموضوع لاني بحب ارم الخرابيش بتاعه العربيه قوي. الحته اللي قدام ديت زي ما انت شفت كده بدقه شديده ومتناهيه، حاول ما تطلعش بره الخربوش. لو طلعت امسح من بره الخربوش. تفضل ماشي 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 كده اهو. بص حرفانه كده وبلذاذه. وطبعا الحته اللي قدام ده انا كملتها بس مش في اليوم دوت يعني. المهم انا قعدت اعمل في الحتتين اللي قدامين دولت، وهم بياخدوا كذا وش. يعني الوش الاولاني نشف، بص بعد كده رجعت له تاني اديتها وش تاني لغايه لما تلاقيها رجعت نفس اللون وسطرت معاك وبقت مية مية. خلينا كده نتفرج بقى كده اهوت بدون موسيقى وبدون اي حاجه على واحنا بنعمل الخرابيش. واهو بص انا ده الخربوش ده عامله. بص مشيت جوه الخربوش، حاولت ما اطلعش على قد ما اقدر، وبعد كده قعدت اساوي انا اساسا بقطنه كده اهوت. ايوه بص فن. او شكت دلوقتي تقريبا العربيه اللي هي تخلص، والمعلم تامر برضو كان لسه بيعمل شويه حاجات كده وبينضف شويه حاجات في الاكسدام. تامر من النوع برضو اللي بيحب يحط ايده في العربيه زي كده، بس هو اكتر الصراحه يعني. والآن يا سادة أوشكت القصة على الانتهاء، والعربية الأفيو بعد ما خلصت بقت أمورة قوي زي ما انتم شايفين أهي. بس لسه مش هنتفرج عليها دلوقتي غير بعد الغسيل الشامل لصالون العربية. تابع معايا الفيديو للنهاية. والآن مع أبطال القصة الحقيقيين، الأسطى خالد السمكري، الأسطى حجاج، الأسطى يوسف الصغير، حاج تامر طبعا البطل الحقيقي بس هو ما بيحبش يتصور، والاسطى اللي خلص العربيه وخلاها زي القمر كده الاسطى عادل بتاع الدوكو. ودلوقتي مع فقره حمام العروسه اللي شاكك تقريبا انها ما استحمتش من الزيرو. خلينا نبص نظر عليها سريعه كده بالتجريه. الشنطه زي الزفت، كل العربيه زي الزفت بجنابها، الكبوت بتاعها طبعا. بنشكر السيد ايمن الحفناوي وهو ابو دوحه اللي ساعدنا في العربيه النهارده، ان هو عمل لنا الموتور دوت بشكل كويس جدا. هنشوفه وهو بيعمله بالكيماوي وقبل الكيماوي الغسيل. طبعا المنظر عربية تقريبا من الزيرو ما اتغسلتش، فلك ان تتخيل. وادي دوحة، بنوجه لك شكر كبير جدا يا دوحة ان انت فكيت الكسوة بتاعت العربية وساعدتنا في غسيلها. والراجل طبعا ما تأخرش. طبعا دي مغسلة واحد صاحبي وهو سمح لنا طبعا ان احنا نصور فيها عشان نبقى براحتنا. وبصوا مع بعض فكينا الكسوة. طبعا هنلاقي شوية بقع. بعد كده السقف طبعا زي ما اتفقنا بيتعمل بالكيماوي. وطبعا هنا الحاج تامر بنفسه برضو داخل في العربية، وكان ممدوح ساعده شوية بسيطة وبعد كده مشي. الطارة بتاعت العربية اللي ما شاء الله يعني الجراب ما تشالش من عليها اتساخات بس قعدنا ننضف فيها، والطارة خشنة وما شاء الله يعني حلوة. شنطة العربية برضو
الراجل الكبير دايما هو اللي بيفنش، الحاج تامر. يعني هو هنا بقى الحاج ايمن الحفناوي ابو ممدوح، وهو بيروق لنا الموتور بالكيماوي، بعد كده بنفضه لنا بالهوا، ينفضه يعني بالهوا. الحاج تامر بقى والرغوه الاخيره بقى والوش الاخير، يا سلام عليك يا فنان، فنان يا جدعان اقسم بالله. بعد كده طبعا بنقوم بتفحيم الكاوتش يمين وشمال ونغسل الجنط كويس، وبعد كده بقى الدش الاخير خالص خالص. العربيه بقى ترجع اموره كده بقى، وتحس ان انت ايه عايز تاخدها وتشد على اسكندريه على طول. والآن عزيزي المشاهد إنها نهاية القصة. لو أنت بتتفرج على الفيديو ده لغاية دلوقتي يبقى أنت تستحق تماما تعرف كل مليم اتدفع في تجديد العربية دي قد إيه. ما تنساش تعمل لنا لايك وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. وهي دي العربية الأفيو بعد ما خلصت. خلينا نلقي عليها نظرة مع بعض. النظرة الأولى هي هتكون على الصالون واللي اتحول تماما وبقى زي الفل، وأكيد كلنا فاكرين منظر السقف اللي كان مدلوق عليه قهوة ولا زيت متعرفش. متشكرين يا حاج تامر إنك طلعت لنا البقع الصعبة دي. نطلع بقى نلف لفة كده حوالين العربية من بره ونشوف شكلها عمل ايه. احنا نتفرج كده بس الأول، مش هنعلق ولا هنقول أي حاجة. انا هسيب لكم بعد اللفه الاولانيه ديت كده على العربيه، ولا النص لفه ديت، في فيديو توضيحي للعربيه قبل وبعد، وانتوا هتفتكروا كل حاجه معايا من اول الفيديو. مش محتاج ترجع لاول الفيديو عشان تشوف ايه اللي حصل. دلوقتي نشوف الفيديو التوضيحي مع بعض. تحت اهي العربيه قبل، وفوق العربيه بعد. ملاحظين طبعا التغيير الرهيب اللي حصل في اللون رجع لاصله، الشغل اللي في الجنب اتعمل كله، الاستيكرات اتشالت، الحته اللي في الرفرف اتعملت، 100 شغل 100 بالصلاة على النبي. فانوس طبعا فاكرينه كويس طبعا، اللي احنا جبنا له وش، ما جبناش واحد جديد. انا هقول لك كل الاسعار اللي انا صرفتها على العربيه ديت بالجنيه زي ما بيقولوا. الفانوس التاني طبعا اتعمل زي ما احنا شايفين، الاكسدام اترش، عربيه ما شاء الله اتحولت تماما. انا اللي عجبني جدا في البوهاجي اللي هو ظبط اللون قوي كده، انا معرفش هو عمل ازاي في التلميعه اللي هو لمح الصراحه. ممكن نقول الفسفوسه الصغيره دي ما اتعملتش، لكن الخرابيش اللي كانت في الجنب ده اترمت والاستيكرات اتشالت منه زي ما احنا شايفين. الفانوس طبعا رجع قمر ونور خالص. ونبص على الصالون من قدام واللي نور جدا، وشايفين طبعا في الفيديو التوضيحي قبل وبعد، والطاره بعد ما اتشال من عليها الجراب واتغسلت، والتابلو بقى 100. مرضتش احط عليه ملمع طبعا لانه بيبوظ التابلوهات. الصالون كده تحس خلاص استريحتله نفسيا، وتقريبا رجع جديد. شكرا للمتابعة، يا ريت تقول لي في كومنت رأيك في الفيديو، ولو عايز تشوف فيديوهات من النوع ده تاني ما تنساش تعمل لنا لايك وشير للفيديو، واشوفكم الفيديو الجاي، واسيبكم مع صور العربية وقائمة اسعار التجديدات او المبلغ بالتفصيل اللي اندفع اثناء التجديدات. ولا تنسى الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وسلام عليكم.